خير في تونس ملوش خير في حد. كيف تقوم دولة كما اليابان بتكريم واحد من رجال تونس من خلال منحه وسام الشمس المشرقة، وهو ثاني أعلى الأوسمة في اليابان، فمن حقنا احنا التوانسة نفتخروا برواحنا ونعملوا كان لزم وقفة تأمل وراجعوا رواحنا شوية ونرجعوا على السكة الصحيحة. سنين توا واحنا قاعدين واحنا مواصلين في جلد الذات، في سبان البلاد والعباد اللي يحكموا الوقت والظروف والمستوى وكل حاجة عندها علاقة بالبلاد. تونس الكل شادة garde على تونس الكل، ولا الناس الكل شادة garde على الناس الكل. في المقابل العالم الكل يحكي علينا وعلى تجربتنا ويراقب ويتبع في تونس. التوانسة العديد منهم متألقين في الداخل وخاصة في الخارج، وخونا أسامة قايم بالواجب وكل مرة يقدم لنا واحدة من التجارب المتميزة للكفاءات التونسية. السبان ماشي ويزيد بسبب ومن غير سبب، وخاصة في هالفيسبوك المحنون. نسبوا في الماضي، في التاريخ، في اللي حكموا قبل، كل شيء مش باهي وكل شيء غلط. راهو العيب فينا فقط، نحبوا بعضنا ونعديوا لبعضنا. رانا من الاخر 11 مليون نسمة، جزء كبير منا ببيات. رانا لا نمثلوا سوق كبيرة من حيث الاستهلاك، لا عنا ثروة نفطية ولا غيرها، لكن عنا العنصر البشري الحي الفائق الضامر الحالم القادر على تغيير كل شيء للأحسن. فقط نكونوا مع بعضنا، يزي بنحطان العصا في العاجلة، فما بلاصة للناس الكل في هالبلاد. يزيو من التكمبين والتفكير كان في المصالح الضيقة. راهو عنا كان بلاد واحدة ما عناش غيرها. أجيالنا الجاية باش حاسبنا على قلة المعروف اللي قاعدين نتقاسموا فيه مع بعضنا، للكره، للبغض، للحسد اللي بيناتنا، لتضييع الوقت، لتخريب البلاد، لتعطيل عجلة الاقتصاد، لدفن كفاءاتنا في قبر الانتقاد والتعطيل والضرب على اليدين، وخاصة تطيح القدر. توا 9 سنين الجيل الصاعد الطامح الحالم بتونس خير، بتونس الحرية الديمقراطية، بتونس الحلم، من حقه يلقى روحه ويثبت ذاته ويكون من محرك الأحداث، لكن لازمه ما ينفيش كل ما سبق، مش اللي تعدى الكل خايب غلط وإلا قديم. لازم نتعلموا من بعضنا، نتحاوروا، خاصة نأمنوا بثقافة التداول على السلط، على البلايص، على المسؤوليات. يلزم نثمنوا خدمة اللي سبقونا، ننقدوا هفواتهم باش ما نعاودوهاش، ونشكرهم على حتى لحظة صدق في خدمة البلاد هذه، البلاد اللي على مالها وعلى إرادة شعبها، فكان قامها قامته وكان صانها سنته. فالماضي هو تونس والحاضر هو تونس والمستقبل ما ينجم يكون كان تونس. كما قال المصراوي بشوية تصرف، اللي ملوش خير في تونس ملوش خير في حد.